والآن كلمة الكنيسة الأرثوذكسية يقدمها الأنبا دانيال أسقف كنائس المعادي وسكرتير المجمع المقدس نيابة عن قداسة البابا تودروس. بسم الله والابن والروح القدس الآن واحد، تحل علينا نعمته وبركته من الآن وإلى أبد آمين. أشكر نيابة المطران سامي على استضافة يوم الصلاة من أجل الوحدة في أول يوم له، وأنقل لكم تحيات صاحب القداسة والغبطة البابا تودروس الثاني الذي يصلي دائما من أجل وحدة الكنائس. الفصل الذي قرئ من سفر أرميا النبي يتكلم عن الرعاة والخدام، وهتكلم على نقطة واحدة في هذا الفصل مطلوبة من الخدام عموما، وهي التواضع، القلوب المتواضعة. والمقصود ليس التواضع الظاهري الخارجي، لكن التواضع يكون من القلب من الداخل. عموما الخادم المتواضع والراعي المتواضع هو إنسان محبوب من الجميع. كل الناس يحبوا الإنسان المتواضع اللي يتكلم معهم باتضاع ويتعامل معهم باتضاع. فهي فضيلة تقرب الخادم إلى الناس، ولا شك أيضا أنها تقربه إلى الله. إيه الخصائص التي تخص الراعي والخادم المتواضع؟ أولها الهروب من المنازعات والانقسامات. الخادم المتواضع وديعا مسالما يهرب من المنازعات. في ناس كده بطبيعتها تحب المشاكل وتتنازع، ده دليل الكبرياء. لكن الإنسان المتواضع يبعد عن هذه الخلافات والمنازعات أيا كانت، بل يظهر الروح الوديعة الجاذبة للمخدومين. على قدر طاقتكم سالموا جميع الناس كما قال الكتاب المقدس. الخادم يسالم الكل. الشيء الثاني في الخادم المتواضع أنه غير محب للسلطة. ربما هو له سلطة ما بمختلف درجات السلطة، ولكنه غير محب ليها وغير متأثر بالوضع الاجتماعي وما يحيط بها من مظاهر العظمة، تمجيد الذات. وربما يدخل في مسلسل طويل من الغطرسة ثم تبدل الإحساس والسيطرة والتحكم، كلها تبعات للسلطة التي يندمج فيها والتي يسير وراءها الذي يحبها. فغير مرتبط أو محب لمظاهر السلطة العالمية. السلطة دي ممكن نشوفها في العالم بمظاهرها وبرسمياتها، لكن في الكنيسة، في شعب الله، السلطة هي سلطة المسيح وكلنا تحتيه. والخادم خادم لأولاد المسيح وليس بالسلطة. النقطة الثالثة أن الخادم في تواضعه يحمل أخطاء الآخرين.
الراعي يحمل أخطاء الشعب، والخادم يحمل أخطاء مخدوميه ويشترك معهم. داود النبي عندما خالف الله وابتدى يعد الشعب تفاخرا بالسلطة المدنية كملك عظيم، ربنا ابتدى يعاقبه. فوقف داود قدام ربنا وقال له: ها أنا أخطأت وأنا أذنبت، أما هؤلاء، بيتكلم على الشعب، أما هؤلاء الخراف فماذا فعلوا؟ يعني أنا دي خطيتي أنا. دي مواصفات الخادم الحقيقي اللي يتحمل الخطأ، خاصة لو الخطأ كان بتاعه هو، وبالأولى كمان يتحمل أخطاء الشعب. عزرا الكاهن حسب الناموس اليهودي ما كانش مفروض انه الشعب اليهودي يرتبط بزيجات أجنبية. فعزرا لقى لما رجع من السبي لقى الشعب كله، فابتدى يصرخ وينتف شعر رأسه ولحيته. وبعدين وقف قدام ربنا قال له: أخطأنا إليك، بينما هو لم يكن مشتركا في هذا الخطأ، لكن وضع نفسه مع الشعب وتحمل خطية الشعب أمام الله. باختصار، التواضع للخادم والراعي هي قضية من هو الأعظم، وهي الخطية التي بدأ الإنسان بها في خلقته. آدم كان يبحث عن الأعظم عندما أعطاه الشيطان أن يأكل من الشجرة هو وحواء. كان يبحثان عن الأعظم، ودي الخطية اللي ضيعت البشرية كلها. ابني زبدي جم للمسيح قالوا له: نريد أن نجلس واحد عن يمينك والآخر عن يسارك. طب وبقية التلاميذ؟ احنا الأعظم. فالمسيح أخذ ولدا وأقامه وسطهم وقال: من أراد أن يصير عظيما فليصر مثل هذا الولد في تواضعه في براءته. المسيح أعطانا نموذج ومثال للخادم في تواضعه. كان متواضعا وهو الخالق وهو القوي وهو يستطيع كل شيء، ومع ذلك وضع نفسه كأصغر واحد وأضعف واحد. رسالة هذا اليوم للخادم والراعي هو التواضع، بها يكسب السماء ويكسب الأرض. ربنا يبارك في هذا اليوم وفي هذه الصلاة، ويجعلنا واحدا كلنا في اسم المسيح، لإلهنا المجد الدائم إلى الأبد، آمين.